برجك بالصحة. برجك بالصحة. صباحكم مزيان بالصحة مليان. أيا عدى لي الموجة شوية وركز لي مع برجك فيها الصبحية. الحمل. اللي يتعب يلقى، وانتي تعبك ماهوش ماشي خسارة. برشا دعم من عند الناس اللي يحبوك، اغتنم الفرصة باش تعطي أفكارك وتنجم تطبقها يا حمل. الثور. كما يقولوا أعمل الخير وأنساه، أما كي تعمل الشر تفكروا، وانتي صاحب خير وقلب كبير يا ثور. الجوزاء. كي نلموا عليك راهم لموا عليك بمعزة، أكيد على خاطرك ما تلهيتش باللي يحبوك ويعزوك. حاول تدخل مدخل صلح وتصفي القلوب وترجع العلاقات يا جوزاء. السرطان. ما تخليش الأفكار السلبية اللي تدور في مخك تسيطر عليك، صفي الجو واستنى شوية حتى لين يجي الحل بالسياسة يا سرطان. الأسد. الطاقة الكبيرة اللي عندك والحماس ينجموا يخليوك تعرف فرص جديدة، تخليك تعمل des expériences جدد ينجموا يفيدوك على المستقبل القريب والبعيد يا سيد. العذراء. ما تكبرش الأمور وتعطيها أكثر من حجمها، خليك زاهي، أنت تعرف اللي المناوشات والمشاكسات ينجموا يصير ولاباس يا عذراء. الميزان. الظروف الكل قاعدة تخدم فيك باش تلهي بصحتك النفسية وخاصة صحتك الجسدية زادة، وتتلهي بماكلتك وتنظم روحك، ما فيها باس كان تخرج عقاب عشية وتعمل شوية marche ميزان. العقرب. مش كل حاجة تنجم تصير كيما نخططولها، ساعات تنجم تعرضنا مفاجآت باهية اللي تبدل المخطط الكل للخير يا عقرب. القوس. الواج تتبنى وتاخو في مسؤوليات تنجم تكون أكبر منك وتنجم تعطلك على مشاريع مستقبلية، ركز مليح في الحاجات اللي تنجم تقدهم واللي نجموا يفيدوك يا قوس. الجديد. عاشق جديد وقاتلك التخمام، ميسالش كي تبدا بالخطوة الأولى وتقول اللي في قلبك، ما عندك ما تخبي يا جديد. الدلو. ما تخليش ثقتك في روحك تتحول للغرور، الغرور ساعات كي يتملك مولاه عنده عواقب وخيمة يا دلو. الحوت. التعاليق الزايدة واللي ما منهمش فايدة على الأحاديث الجانبية ما ينجموش يفيدوك، ركز في اللي نجم يفيدك، خاصة اللي تنجم تكون قادم على مشروع جديد يا حوت. هذا برجكم بالصحة لليوم، نور تقولكم إن شاء الله صباحكم بنين وبكل طاقة وفيتامين. برجك بالصحة. برجك بالصحة.